السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، حياكم الله وبياكم، وأسعد أوقاتكم ونور أيامكم وسدد خطاكم إن شاء الله. كما كتشوفوا الإخوان معنا هاد النعجة البيضاء السردية ديالنا، اللهم بارك، ولدتنا اليوم في الصباح. أنا طلعت الإخوان جبرتها والدة الإخوان، اللهم بارك، والمولود ذكر، اللهم بارك، في صحة جيدة، حتى الأم ديالو في صحة جيدة، والحليب الإخوان اللهم بارك، اللهم بارك الإخوان. راه الضرع نتوما كما كتشوفوا، اللهم بارك الإخوان، ما شاء الله تبارك الله. هذه الإخوان هاد النعجة كنت شريتها من عند واحد الصديق، المهم صديق وماشي صديق، المهم صديق، الاسم ديالو احمد، راه يقدر يسمع الفيديو، شوف فاش يتفاعل. المهم الاخوان كنت ديتهم من عنده جوج 8200 درهم الاخوان. النعجه اللي كانت ولدتنا ومثل الخروف طلعت جبرتو ميت، هذيك هي الاخوان، هذيك هي النعجه اللي كنت شريتها معاهم، وهذيك كنت بعتها، ازدات الوالده قالت لي بيعها لي، كنت عندي السوق، قالت لي انا نشريها من عندك وبعتها لها. واخوان هذه كانت بقات لي هي وبنها، البنا هو اللي كنت الاخوان بعتو ب 3300 درهم مع ديك ثلاثه الخرفان، اللهم بارك. يعني باش كسبتها دابا، يعني عندها معايا 5 شهور، عندها معايا 5 شهور و7 ايام هايداك، ولا نقولوا 5 شهور و15 يوم كاع، اللهم بارك. هي ولدتنا عاود الذكر، اللهم بارك الاخوان. هانتوما كما كتشوفوا، يعني الاخوان اللي توكل الله في هذه المسيره الغلام، واخا كيوقع فيها المرض وكيوقع فيها الموت، ولكن شنو نقول لكم الاخوان، والله العظيم مربحه، واخا ما تكونش مربحه sur place، ولكن مربحه مع الوقت ان شاء الله باذن الله، لان الأغلب النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من نبي إلا من قبلي، يعني ما من نبي من قبلي إلا ورعى الأغنام. ما كاينش شي نبي داز من قبل النبي صلى الله عليه وسلم محمد إلا ورعى الغنم. هانتوما كما كتشوفوا الاخوان، نقولوا اللهم بارك، اللي شاف هذا الخير هذا يبارك ويسمي الله عز وجل. كما كتشوفوا الاخوان، النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من نبي الا ورعى الاغنام. وكما كتشوفوا القصه، يعني اللي سمعتوها، قصه د الابرص ود الاقرع ود الاعمى، يعني حتى كان واحد النبي، يعني جوج د الناس خطاو في الامتحان ديالهم، ومول الغلم هو اللي نجح الاخوان. ساعه في الولده الثانيه اللي عتولد الخروفه، ساعه نقول لكم قصه كامله مكموله ان شاء الله. يعني مول الاغلم كان دعا معاه الملاك ودعا له بالتيسير، ودعا الله عز وجل انه يعمل له البركه. وانتم كما كتشوفوا الاخوه، اللهم بارك، هاد النعجه هادي قالوا لا انتينا في شلاغم باللحيه دخلنا عندها، ما تقدرش يا الاخوان. شوفوا شوف، راه ما تقدرش، عرفتي كتضرب. انا غنشوف ولكن والو الاخوان، باينه عن زرتي. اجي اجي با، اجي با، فين تتخبى؟ تخبى با، فين تتخبى؟ فين تتخبى؟ ولكن الى اضطريت راه ندخل عندها، حيت عندها الضرع منفخ بزاف، وما نعرف واش ابن رطاع ولا لا. شوفوا الاخوان، شوف تروحت. وكتبغي تعط وتنطح. شوف شوفوا، لا واخا هيدا كندخل عند الاخوان، راه عندها الضرع خصو شي حاجه ما كاينه. بسم الله، احداث هذا خرج هذا. خرج الاخوان نهزو هذا. عطيني شي ضروان. الاخوان اللي باقي ما شاركش معنا في القناه يشارك وباركوا الاخوان، اللهم بارك. اخوان، شاركوا معنا في القناة اخوان ودعمونا، لان واقفين على abonné ديالكم بزاف. الاخوان، واقفين على abonné ديالكم واحد الدرجة ما كتخيلوهاش، حيت الا وافقتونا في abonnés وكلشي يشارك معنا، يعني غنكملوا في المسيرة ديالنا ونزيدو نشرحو ونزيدو نوريكم خير الله عز وجل اللي كتزاد عندنا في الضيعة الصغيرة الاخوان. هو هادشي اللي كاين الاخوان، وجزاكم الله عنا الف خير والسلام عليكم.